اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله إخوتي وأحبتي. اليوم أيضا عندنا حالة، وهذه الحالة حالة إنسانية من ناحية امرأة أرملة ما عندها أحد نهائيا، البيت يخر عليها من المطر والقاع نازلة من دون البيوت. متر نازل. متر نازل بالمطر. المعين الله سبحانه وتعالى، واللي يريده من عندكم أهل الخير مساعدتهم هاي الناس، هاي العائلة. طبعا ما تريد حتى تطلع وجهها ولا تريد تذكر اسمها من ناحية الحياء. فيا أخوة النشامة، اللي عنده لا يقصر. نريد نرمم هذا البيت، نريد نرفعه نتراب ونعدله ونرفع السقف مالته، نحميه من المطر ونعدله ببيتها. ولكم عند الله سبحانه وتعالى، اللي عنده لا يقصر، اللي عنده لا يقصر. وانتم تشوفون الحالة، كاميرا بابا كرام، شوف الحالة مالتهم، شوف الحالة مالتهم. سولفي لنا اخويا. والله اخوي، انا قلت لك ما اريد. صوتك علي. بس شوية يدفنونه. على صوتك علي، اي. اي، لين هو يغرق بالشتاء. وبالصيف لا هو لا يجي لا منا ولا منا. وناصي كلش فد مرة. وبالمطر من الحوش يطب على البيت. يعني مجاري ما بي. يعني مجاريه بالحوش، اذا ينترس المجاري يطلع علينا من الحمام الماء. من الحمام برا، وين الحمام مالك؟ هذا. تعال تعال بابا كرام. يطلع منا من البور يطق علينا للمطبخ. يا جاي. هذا الحمام ما كان اخوي. لا، ما كان. كان بعد وين ما الحمام اللي اي تقول هو أنت؟ اسمه حمام. وين تقول انت الحمام؟ اسمه حمام. فهذا اللي اريده من الخيرين، والله ما اقول لك. وما يقصرون الخيرين، ما يقصرون يطلع الخيرين. من ايدينهم. الشي يطلع من ايديهم. اشرط عليهم. اي، شو يطلع من ايديهم. انا واخوي هنا ابو مصطفى. مصطفى. جزاهم الله. هيابا اللي احنا يعني اذا جت ان شاء الله من الخيرين والطيبين اللي نعطيه لابو مصطفى نخليه هو يعدل بيهن، اي خاطر ترفع التعب من عند اخوهم كلنا. انا هالمرة لقيت ابو مصطفى بعد. اي، الله يحفظك خادم ربك. فاحنا اللي يريده من الخيرين والطيبين تساعدون هاي المراة، تساعدونها، ما عندها قسما بالله. وقلت لكم انا واكثر من مرة، العائلة المستحقه، قسما بالله العلي العظيم اني ما اطلع الا يعني العائلة المستحقه. شنو هذا ابو مقتدى؟ هذا شوف الخروف هسه منه. هذا شنو هذا الخبز هذا اليابس؟ ظل على ديرة وجهك، لا تدير وجهك. اي، هذا شنو هذا؟ هذا الخبز اللي في العجين. اي هذا. تستفيدون منه؟ ايوه. من ناحية الاكل، من ناحية المشرب. الحمد لله والشكر، الحمد. خير ان شاء الله. الحمد لله خير. وهذا غداكم؟ هذا غداء. شوف حتى طباخ ما عندكم، والله حتى طباخ ما طباخ عندكم. ما عندنا، كل ساعة يقول. سبحان الله الجدر. اي غالي. خير ان شاء الله. والله، وليش من هذا الخبز تاكل؟ لا، من هذا ومن ذاك آكل. فدوى يلا. عمرك، بعد اختك يا اخي، فدوى القلب. اخوتي، بدكم المساعدة، المساعدة لهاي المسكينة. بعد قلبي، فدوى العمر. والله خي مالي نفس، شوف التراب شلون. اعرف ما حالتك. ينكنس. اعرف لا حالتك. يترتب. وشكت لي اهل النعمانيه بحالتك وشهدت الناس ما من بحالتك النوع اللي وما اجي يحسن. اتصور، اي. هذا ابو مصطفى اخو عندي ابدا من اخوي. صدقني، مرات يخابرني يقول لي اجيب لك مسواق، اقول له لا، عندي خير من الله. الله يستر عليك وعليك. زين، والله العظيم. اخوتي، لا تقصرون وياها. اسالكم الدعاء بحق محمد وال محمد، واللي اسالكم به انه لا تقصرون هاي الامراة على مود نكمل بيتها ونرفع من التراب خاطر تخلص من قضية المطر. لا تنسونا بافضل الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.